السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير، صحتكم لاباس. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. وعدتكم ديك المرة، قلت لكم غنحط لكم les accessoires، داك الروينه، داكشي كامل اللي عندي اللي غادي يتباع. اليوم نهار كامل وحنا انا وامينه في الروينه، راكم عارفين toujours الروينه كيخصك تنوضي ليها، تجمعي، تشمري، ديري واحد النهار ديال ال grand ménage باش انت كتعرفي راسك شنو غديري. المهم هنايا راه باقي شي حاجة قليله، حيدنا هادشي كامل ديال الكراطن، حطيت هداك الشيء تما، داكشي اللي غنخدم به، يعني داكشي اللي غادي يبقى اللي زعما اللي نقدر انا نحتاجو. وجيت هنايا كما كتشوفوا هنا ستفت هداك الشيء اللي كنخدم به على حساب الكليسات، حيت زادنا عاوتاني هاد le thème. راكم عارفين كيتزاد thème جديد، كيتزاد ال matériel، كيتزاد هادشي ديالو باش كتخدموا. المهم هنايا حطيت الخيطات، عندي ان شاء الله واحد le thème في الغوش كنوجد ليه. هنايا كما كتشوفوا كويسات ديال العصير، هنايا خلاص هاد les couverts باش كنخدموا، les sous-plats كاين هادو كيما وريتكم ديك المرة. هادو الكيسان ديال الاتاي كنحتاجوهم في les soutenances ولا كنحتاجوهم هكا مناسبات بحال هكا اللي بغا فطور ولا شي حاجة. les assiettes، هادو القماله ديال الكيسان، هادي شي روينه ديالي خصني نحيدها، داكشي عنده علاقة بديال الدار والتخربيق. كاينه هذيك ديال la musique، كاين واحد ال PC، المهم داكشي ال bricolage. هنايا عاوتاني le reste، صافي بقاو لنا les étagères غادي تما نمسحوهم. وهنايا حطيت لكم داكشي كامل اللي بغيت يتباع، مازال ما كملتش بصراحة، باقي شي حاجة عندي في المحل. غادي نشوف واش نحط هادشي دابا ومن بعد نكمل داكشي في المحل، اولا ندير فيديو واحد نحط فيه كلشي. المهم دابا انا كنمشي لهيه اللي بانت ليا غادي ديال البيع راه كنجيب هنايا تنسالي ونمسح هادشي كامل. وهاد les tables حتى هما هاد les tables غادي نخلي لكم la photo ديالهم كيفاش كيجيو، راه كيجيو زوينين، ولكن انا خدمت بهم وعاودت خدمت، donc خصني نبدل شوية. غادي يحتاجوا غير vernis. عرفتي واحد دابا كنهضر معاكم وصلني واحد ال message، قالت لي واحد البنت كل نهار كندير طليله قلت تفوتني شي حاجة، اسمحوا لي والله العظيم كان شي مرة تعطيكم الكلمات نقول لكم غنصور لكم ولا غنحط لكم هاد الحاجة، ولكن والله راه فوق الجهد بزاف. بحال البارح خرجنا بلان، يعني ماشي في الحسبان، كنا غاديين خدامين حتى صدقنا مشينا تقدينا جينا للدار، vraiment في رمضان راه لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم غادي نتري هاد الورد حتى هو، شوفوا ما ديرش هذاك زيت العود حتى هي تما. هادشي كامل غادي نقادو ان شاء الله وغادي نحيدو. هادو تا هما غادي نحيدهم، هادو ديال واحد الناموسيه عندي تا هما اللي بغى ياخذهم مرحبا بيه يتواصل معايا. صافي عندي quelques boîtes صافي، وغنصور لكم الشكل النهائي ديال دوك les accessoires، اللي بغاهم يتواصل معايا مرحبا به. المهم هنا كما كتشوفوا البنات شديت هاد الورد عندي، اش غنقول لكم، كنشري الورد ونحط، نشري ونحط، وبعض المرات كنقول ناري راه ما عنديش الورد، خاصني هاد ال thème، يكون عندي شي thème جديد كنمشي كناخذ الورد عاوتاني في لون اخر. دابا جلست لبابا عطيته الوقت، درت ليه le tri، المهم عزلت كل لون بوحديتو، درت هذاك البيج بوحديتو، درت ال rose وال mauve بوحديتو، درت ال grenat، ال bleu ciel، هادوك العروشه هادوك اللي كيكونوا هكا تا هما عزلتهم بوحديتهم، كل لون عزلته بوحديتو، عطيتو vraiment الخاطر باش هكا البنات من بغي نقاد دوك les compositions ديالي لقى الورد عندي موجود ومعزول. عرفتو دابا فهاد اللحظة هادي بقى ليا blocage، بقيت عرفت شنو نسبق شنو نوخر، بديت كنقص هنا عاوتاني الورد تريتو، قلت لكم par couleur، شنو الضو ناقص. درت هنا دوك العروشه، يعني درت لهاد ال rose، درت الاحمر وال grenat، هنايا ال bleu ciel. هذا داك la pipa ديال المحل خاصني نشوف شي بلايص ديال les retouches كنبقى ليا تما الابيض، وهادو ثاني العروشه بيضين. حطيت هادشي هنا، حطيت هادوك البواطات ديال الفرشي. اي انا عاودت لكم والله الا بقى هذا حتى هو صافي. دابا مبقاش بزاف، بقى لي غير هادشي اللي هنا حتى هو نقادو. هانتوما روينه مضوله مع خلط سلوكه شارجورات. شوف كيما تتشد شي حاجة تتبقى تالفه ما كنعرفو منين نديروها نهبطو هنا. ايوا هانتوما اختي قلت لكم فين ما كتبقى شي حاجة كتكون تالفه ما عرفناش فين نحطوها كنهبطوها نحطوها هنا في هاد الدار. هانتوما التفصيل ديال الطاوسه. هما ديال la marine البنات اللي قلت لكم غادي نيطوايهم ونشفهم عاد نحطهم. باقا والله الا باقا، حاشاكم حاشاكم ما ديوش على هادشي، ولكن راه خصكم باقا في الروينه. ودابا نقدروا نقولوا كملنا الروينه. صراحة داز نهار صعيب بزاف، surtout امينه صراحة ضربت اكثر مني. هنا كدير ليها abracadabra خليتها مسكينه كملات. طلعت انايا وجدت الفطور. المهم هادو هما les accessoires للبيع البنات، اللي بغاتهم تدخل عندي الواتساب وتهضر معايا. هاد les pyramides البنات ديال الفرشة غير حطيتهم تما، راه مازال كنخدم بهم. اللي يصحاب له الورد لا الورد البنات ما غنبيعوش، غير هادشي اللي محطوط فوق هاد الطبلة هادي ودوك ديال la marine وشي لعيبات باقي عندي في المحل. خصني نمشي ان شاء الله للمحل حتى هو غندير ليه نهار ديالو خاص، وداكشي اللي غنتري حتى هو غادي نجيبو ونحطو لكم. غير ما بغيتش نتعطل حيت وعدت البنات في انستغرام نحط لهم الفيديو ولا les photos، غادي يبقاو يتسناو. المهم اللي بغاتهم تدخل تهضر معايا غادي نيسر معاكم، غندير لكم ثمن جد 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 مناسب البنات ديال اللي ما زعما فهمتوا. غير نيسر معاكم حتى انا باش نقص عليا باش نلقى فين نحط. وهادشي اللي كاين، اللي بغات تيسر فيهم وتبدا تدخل تهضر معايا في واتساب ولا تعيط ليا في ال numéro التليفون ديالي، راه ديما كنحطو لكم، انا نخلي لكم صندوق الوصف عاوتاني. مرحبا والف مرحبا. ديك المرة تبارك الله بعنا ال matériel والناس بداو زعما شحال واحد بدا بيه وربي يسر لي. انا عارفه البديه حاسه بكم، داكشي علاش ان شاء الله غندير لكم ثمن مزيان، وكنوعدكم الفيديو الجاي غيكون شي حاجة واعرة بزاف عاوتاني les accessoires، حيت غادي نبقى ان شاء الله نجيب لكم غير الهميجات ديال ال matériel. بزاف ديال البنات كيكونتاكتيوني كيكونوا كيبغيو يبيعوا ال matériel، كنقول لهم مرحبا علاش لا. غادي ان شاء الله نجيب لكم الهميجات. المهم خديت لكم des photos باش تشوفوا le thème marin كيفاش كيجي. ان شاء الله ولي فراسكم. ما تنساوش like و partage لهاد la vidéo و commentaire، ونتلاقاو في فيديو جاي. بسلام عليكم.